السلام عليكم فيريز، كنتمنى انكم كاملين تكونوا مزيانين ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديده. الى اول مره غتشوفوني في رمضان كريم، يدخل لكم بالصحه والسلامه وطول العمر لكم لعائلتكم ان شاء الله. دونك اليوم قررت انني غندير ايبيزود 2 من رمضان فلوجز، ديلي فلوجز. دونك اليوم غنفلوغي لكم النهار ديال رمضان، يعني الطياب، الكوزينه، شنو كندير في النهار ايتترا. دونك النهار كامل. دونك يس، اول حاجه بغيت نهضر عليها هي الكتب. دونك في الكتب اللي كنت نقرا في رمضان هذا هي اطمئن قلبي و لا تحزن. هذا قريته واعر صراحه، واعر زوين بزاف. روايه فيها بزاف د الروايات وكل حاجه كتهضر على واحد السوجي معين، يعني بحال ثقافه عامه. المهم واحد الكتاب زوين، مبغيتش نحرقو حيت بوحدو يستاهل ريفيو، لانه كيهضر على بزاف ديال المواضيع اللي منهم الايمان بالله، اللي منهم الحب في الاسلام، اللي منهم زعما دوك العلاقات اللي بين الرجل والمراه في الاسلام، يعني في الزواج وكل شيء منهم. ايضا موضوع ديال ان المراه فاش ما كتقدرش تولد، ديال الراجل اللي غيمشيو ليه عينيه، يعني ما يبقاش يشوف، اللي كان كيشوف ما يوليش يشوف، كيفاش تقبلها وكيفاش. المهم كلشي عنده واحد الطابع ديني اسلامي، وهو روايات عجبتني بزاف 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 فريمون. قريتها 3 جوغ تالمون واعره، قريتها 3 ايام قريتها فريمون زوينه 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 بزاف. زعما كنصحكم انكم تقراو هذه الروايه، الا كان كيعجبكم الروايات اوف كورس تقراوها حيت فريمون ساهل ساهل ساهل. ايضا ساليت هاد لي كرونيك دي دراغون دو تير. انا نورمالمون كنت ما قريتو، بديتو قبل رمضان، قريتو ساليتو حتى هو عجبني. ما كانش صحاب لي غادي يعجبني حيت هو نورمالمون فاش بديت كنقرا ريفيوز كنلقاه المغرب ولي زادو هما اللي تيديروا عليه ريفيوز، الناس كبارين زعما ما تيقراوش بحال هكا. ملي عجبتني جونغ بغيت نقرا طوم 2 طوم 3 تالما عجبتني، دونك خصني نكملها، خصني نلقى طوم 2 طوم 3 على ليفر 1. نقرا الثاني والثالث اللي باقيين، ما عرفتش واش غنلقاهم ولا لا. مي فريمون ليستوار مشوقه بزاف بزاف بزاف، يعني كتبغي تفهم شنو غادي يطرا لهادوك لي دراغون، شنو غادي يطرا لهداك الولد اللي غادي يتلاقى لي دراغون، واش غادي يتحول او لا. المهم واحد ليستوار زوين. انا كيعجبوني هاد سوبر ناتشورال اولا ماشي سوبر ناتشورال، شنو كيتسمى فانتازي. كيعجبوني هاد لي ليستوار فانتازي بزاف بزاف، فيري تيلز كيعجبوني. دونك هذا الا كنتو بحال غادي يعجبكم. وكنت كما قلت لكم خصنا المرجان شي غارونتيها فريمون اما بخي بوغ لا كاليتي هادي اللي عارف. سينو هذا باقي ما بديتوش، ان شاء الله ناويين نفتح قريبا اليوم ان شاء الله غادي نفتح. سو ذاتس ات في الكتب. وصافي ما كملتوش، دونك ما نهضرش عليه حتى نكملو ان شااء الله، وغادي نهضر عليه في مره. سو نيكست البرامج اللي كنتفرج فيهم، لكم دايره اون ليست كبيره، مي غنعطيكم واحد وما طويلش، فيه 15 دقيقه اللي فريمون شنقول لكم كل ايبيزود كنبكي معاه بزاف. وحتى الطريقه الالقاء ديالو، طريقه الهضره ديالو، الطريقه باش كيشرح، الطريقه باش كيوصل لك الميساج، والمونتاج ديال لا فيديو. معنا وليت كنركب البال بزاف لهذا الشيء. المونتاج ديال لا فيديو خطير جدا. شنقول لكم واعر، اللي هو قدوه. انا متاكده غتكونوا ديجا سمعتوا به اولا تفرجتوا فيه اولا كتفرجوا فيه. الا ما كنتوش سمعتوا به اولا كتفرجوا فيه اولا تفرجتوا فيه، فسيروا تفرجوا فيه. دابا كاين 6 ديال الحلقات، كاين 5 ديال الحلقات، 6 كاين 5 ديال الحلقات واعرين بزاف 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 بزاف، اللي كيهضر على النبي صلى الله عليه وسلم، وانه هو يكون القدوه ديالك في الدنيا، يعني هو يكون القدوه ديالك في الاخلاق ديالك. وكل حلقه كتهضر على واحد الموضوع معين. فريمون باينه خدا ليهم وقت طويل، وباينه خدا ليهم افور ومجهود كبير،
المونتاج واعر، لي زيدي واعرين، الطريقه ديال فهد الكنداري فاش كيشرح واعره. انا ما عمري كنت كنعرفو قبل، مي دابا ملي عرفتو خصني نزال نتفرج فيه بحوايج اخرين. دونك واعر وكنصحكم به. ودابا غنمشي ندخل الكوزينه واقيلا، نمشي ندخل الكوزينه يلا. دونك هو لو بروميي بلا غيكون فيه هاد الخضره في الفران. دونك قطعت هنايا بطاطا قصبيه، القرعه وبروكولي. وفي لاطريه شنو غندير لهم؟ ندير لهم شويه زويته، ماشي شويه بزاف زويته. نديرو مليحه، شويه البزار، شويه الكمون، شويه ديال الخرقوم، لو ميلانج فيه الثومه ولا الكنزه، وهذا واحد لو ميلانج ايطاليان. فوالا غنحركو شويه وغادي ندخلو الفران. دونك ها هو الدجاج ديالي. هذا البلون بولي، شحال كان؟ فيه شي 400 غرام. طحنتها نصاوب بها دي بولات. كاين شويه ديال القزبر اللي غادي ندير مع الدجاج، غنزيدو شويه ديال الثومه مليحه، زهر، وهنا ندير عطريه ديال الدجاج ديجا واجده. دونك انا عندي ادام غنقطعو دي كوب باش هو نديرو لا فارس ديال هذوك لي بولات. نقطعو بحال هكا. دونك عندي هنايا الشابلور، غادي ناخذ هادو نديرهم في الشابلور مزيان. ونحطهم في المول اللي غيدخل الفران. ما نديرهم هيلثي دونك غادي يجيو في الفران، مي تقدروا تقليوهم في الزيت. ساليت لا بروميير بارتي في الكوزينه، ودابا غادي نقرا ليا شي شويه، ناخذ اون بوز. الصراحه واخا كنفيق بكري ما كيجينيش النعاس، ديك النهار قلت لكم غادي ناخذ شي غماضه، ما كيجينيش النعاس كاع في النهار وما كنعياش. زعما الحمد لله هذا رمضان سو فار عجبني بزاف بزاف بزاف. واخا هو مختلف، واخا هو كنتوحشوا فيه لي بارون، كنتوحشوا فيه لا فامي، ما كنقدروش نفطروا انصامبل كي كنا وكلشي، ولكن فيه واحد السكينه واحد الهدوء سبحان الله. وحق الله زعما كنهضر معكم من نيتي، زعما من المعقول. واحد السكينه واحد الهدوء كتنزل على الانسان، غير خصو يفهم الميساج مزيان. واي حاجه كيديرها الله والا فيها الخير، دونك خصنا نشوفوا الخير اللي كاين في هاد الظروف هادو ونغتنموا الفرصه، حيت فريمون وليت كنحس بانه الوقت ولات فيه البركه، عكس رمضانات كاملين اللي فاتوا ما كانش الوقت، ما كانش فيه البركه. دغيا كيطير الوقت، دغيا كيوصل الفطور، دغيا كنبقى مشطونه في الكوزينه، كنبقى نجري، كنبقى هادي. مي هاد العام سبحان الله الوقت فيه البركه بزاف. يعني شحال من حاجه كنديروها في وقت وجيز، كنقراو، كنصليو، كنقراو القران. يعني
اي واحد اللي بغى يدير شي حاجه كيديرها. كنديروا لي زاكتيفيتي زعما، كاين شويه ديال سبور، كاين الوقت الماكله، كاين الوقت الطياب، كاين الوقت تفرج في التلفازه، كاين الوقت دير كلشي فريمون كلشي. اللي بغى يدير شي حاجه راه كيديرها. دونك الوقت جاتني ولات فيه البركه الحمد لله. دونك غادي نمشي نقرا ليا شي شويه. انا درت لي زيبينا هادو ديجا صوبتهم، كانش عندي الوقت باش نصور، وغنديرهم اومليت. دونك درت هنا البيض مع شويه ديال الفرماج فري. هي دي الخضره ديالي ديال الفران. درت معها اون صوص فيها ياغورت ناتور مع الثومه والقزبر وشويه ديال الصوجا. هادو لي بولات كيجيو فريمون زوينين، ريحتهم بعدا بنينه. وهادي كنت صوبتو البارح بطبوط بالخليع، بقات ليا دونك ستها هنايا. اون بوتيت سالاد فروي، جو دورانج، وها هو دا البيض. وهادو تا هما صوبتهم اليوم، ديجا كنت عطيتكم لا ريسيت ديال لي بولات ديال التمر، لي بول دينيرجي. دونك فوالا هو فطورنا، صحه وراحه.